السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة حليمة فلوق. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم غادي نصاوب لكم قراشل اللي كيجيو رطبين بزاف وهشين، ونتمنى ان شاء الله الطريقة ديالي تنال اعجابكم وشوفوا معايا الطريقة كيفاش. المقادير: كنحتاج نص كيلو ديال الدقيق، واحد دانون طبيعي، نص كاس ديال سنيده، كاس حليب دافي، نص كاس ديال الزيت، واحد ابيض بيضه، واحد الخماره، واحد الفانيلا، معلقه كبيرة ديال الخميره الفورية وشوية ديال الملحة. ودابا نبداو ان شاء الله. اول حاجة كناخذ نص كاس ديال سنيده، كنزيد عليه كاس ديال الحليب دافي، معلقه كبيرة الخميره، الفانيلا، وكنبدا نخلط مزيان حتى ديك الخميره تذوب في الحليب. هكا كناخد كاس ديال الطحين كنخلطو مزيان. دابا بعد ما خلطتو كنغطيه بالسلوفان. وغادي نخليه يخمر واحد ربع ساعة. صافي هو خمر. دابا غادي نزيد عليه المكونات الاخرين. كنزيد ابيض بيضة، نص كاس ديال الزيت، كاس ديال دانون طبيعي، ملحة، وكنبدا نخلط مزيان. عاد غادي نبدا ندير الطحين. هكا كنزيد عاوتاني حتى نكمل ديك نص كيلو اللي قلت لكم. هذاك الكاس الاول اللي كنت استعملت في الاول راني خديته من داك نص كيلو اللي قلت لكم ديال الدقيق، يعني في المجموع نص كيلو ديال الدقيق. كنزيد خمارة وكنبدا نخلط حتى نجمع العجينة. بالنسبة للطحين غنبدا ندير شوية بشوية. دابا غادي نستعمل ايدي بحال هكا. وغادي نزيد الطحين. صافي انا جمعت العجينة ديالي. نتوما شوفوا كيفاش كتجي كتلصق بحال هكا. دابا غادي ندير شوية ديال الزيت بحال هكا وغادي نجمعها. صافي انا جمعتها. دابا غادي نغطيها بالسلوفان. ندير فوق منها واحد الزيف. وغادي نخليها تخمر واحد الساعة المكانة. صافي ها هي خمرات. دابا غادي نفرغها من الهواء بحال هكا. اللاطه هي انا دهنتها بالزيت، وغنحتاج الزيت باش ندهن يديا. وغادي نبدا دابا نشكل كويرات صغار. بحال هكا. نحطهم في اللاطه. غادي نستمر بحال هكا حتى نسالي العجينة ديالي كاملة. دابا انا ساليت، غادي نغطيها وغنخليها تخمر. هي خمرات. دابا غادي ندهنها بالبيض وغادي نرشها بالزنجلان. في هاد الاثناء دابا انا déjà راني مسخنه الفران. دابا صافي نديرها طيب. القراش ديالي هما طابو، هانتوما شوفوا كيفاش كيجيو رطبين لواحد الدرجة. شوفوا معايا، عجينه قطنيه، كيجيو هشاشين، واحد المذاق فيهم زوين بزاف. شوفوا كيفاش كيجيو من الداخل، رطبين بزاف، واحد المذاق فيهم يا سلام. نتمنى تجربوهم ان شاء الله، تردوا عليا. كنبغي نشكركم كاملين على المتابعة ديالكم وعلى التعليقات ديالكم الزوينة. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. تهلاو لي فراسكم، الله يعاونكم.